يلا ونبداو على بركة الله لا كوريكسيون دو سيت اكزيرسيس. بالنسبه للتمرين هذا وضعوا تلميذ في الجروب فيسبوك، غادي نحاولوا نقوموا بالتصحيح ديالو. يعني كيف قلت لكم بلي الكور ديال لي سويت نيميريك كور بسيط، وكذلك تلاحظوا هادشي حتى في التمارين. هذا دوفوار اون كلاس نيميرو 2. لاحظ معايا بالنسبه شنو تيقول التمرين: سوا u1 une suite arithmétique de raison r et u3 égale à 2 et u7 égale à 14. La première question: déterminer la raison r est le premier terme u0. هنا كتلاحظوا ما عطاوناش لو تيرم جينيرال دو لا سويت u1، مي عطاونا دو تيرم اللي هما u3 et u7. لاحظ معايا الطريقه كيفاش نجاوب على بحال هاد لي كيسيون هادو. لاحظ معايا هادي لا بروميير بارتي. بالنسبه لو تيرم جينيرال دون سويت اريثميتيك عرفنا اللي هو un up plus n moins p fois r. هادشي اللي كنا شفنا في لو كور ياك. هنا كنلاحظوا بلي ان ابارتي لونسومبل ان يعني البي تكون هي زيرو. هنا كتلاحظوا معايا بلي عندي لونسومبل ان يعني البي ايكال زيرو. هذا هو الانديس الاولاني. يعني شنو تكون عندي بلي يو ان ايكال يو زيرو بلس ان فوا ار. يعني حتى هنا كلشي خصو يكون فاهم واضح. دابا الا بغيت نحسب يو 3، شنو هي يو 3؟ لاحظ معايا يو 3 سي يو زيرو بلس 3 فوا ار. علاش؟ لان الان غونبلاسيتها باغ 3، يعني حتى انا غونبلاسي باغ 3. بالنسبه ل u7 شنو تكون u7 اللي هي u0 بلس 7 فوا r. هنا لا غونبلاسيت ب 7، هاد الان غونبلاسيها ب 7. واش متفقين؟ باش نلقى لا ريزون r حيطلبوا مني لا ريزون. شوف معايا شنو غادي ندير لا ديفيرونس اونتر u7 et u3. شنو تعطينا u7 moins u3 ايكال، غادي ناخذ هادشي كاملو وغادي نقصو من هادشي، لان هذا هو u7 ياك. شنو هي اللي هي u0 بلس 7 فوا r سي 7 r موان بالنسبه ل u3 قلنا اللي هي u0 بلس 3 r. واش متفقين؟ يعني شنو تكون عندي اللي هي u0 بلس 7 r موان u0 موان 3 r. لا تعطينا بإمكاني نسامبليفيي u0، غتبقى 7 r moins 3r اللي هي 4r. Donc u7 moins u3 c'est 4r. D'où r égale u7 moins u3 sur 4 اللي هي شحال عندنا u7 14 moins 2 sur 4. 12 sur 4 égale à 3. Donc la raison اللي هو 3. متفقين؟ هنا كان بالامكان نكتب مباشره هاد لا غولاسيون ونلقى شنو هو لا ريزون. يعني من عطاك الاستاذ دو تيرم بري ديفيني، يعني هنايا ديجا معرفين. شنو غادي دير نتايا؟ غادي تاخذ هاد دو تيرم دير بيناتهم لا ديفيرونس. بحال دابا عندي يو 7 موان يو 3 ياك سور 7 موان 3. واش متفقين؟ يعني حتى قلبتهم تكون صحيحه. يعني الا درت يو 3 موان يو 7 سور 3 موان 7 وغادي تلقى حتى هي كذلك اللي هي 3. دابا خصنا نلقاو شنو هو لو بروميير تيرم. لاحظ معايا لو بروميير تيرم شنو غنكتب. اون سي كو حنا كنعرفوا بلي يو 7 شنو هي اللي هي يو 0 بلس 7 فوا ار. بغيت يو 0 شنو غتكون اللي هي يو 7 موان 7 ار سي يو 0. بالنسبه ل يو 7 عندي ياك شنو هي يو 7؟ عندنا يو 7 اللي هي على ما كنظن 14. 14 moins 7 fois r. 7 fois 3. 7 fois 3 باينه شحال هي. donc u0 c'est 14 moins 21. 14 moins 21 c'est moins 7. d'où u0 égale moins 7. On va la deuxième question. Écrire i de n en fonction de n, c'est-à-dire le terme général de la suite arithmétique. On a vu un s'écrit sous la forme de up plus n moins p fois r. هادشي كنعاودو لكم كل مره باش تعقلوا عليه. هنا عندنا لونسومبل اللي خدامين عليها اللي سي لونسومبل n، يعني لو بروميير تيرم يكون هو اللي هو u 0 plus n fois r. دونك يو ان قلنا شحال هي الاي 0 اللي هي موان 7. ها هي موان 7
بلوس شحال الار؟ الار هي 3 بلوس 3 فوا ار. وهذا هو لو تيرم جينيرال ou bien u de n en fonction de n. يلا نمروا دابا la troisième question, calculer la somme de u4 jusqu'à u25. C'est la somme des termes consécutifs d'une suite arithmétique. يعني خصني كذلك نكون حافظ لا غولاسيون. هادشي كامل ذكرته في لوكور. بالنسبه للتلاميذ اللي ما شافوش لوكور او يطلع لكم الفوق ولا تلقاوه في لا ديسكريبسيون. لا سوم شنو هي؟ لاحظ معايا شنو غادي ندير في لا سوم. غادي ناخذ هاد لو تيرم اللي تيكون الاولاني هنايا ونزيد عليه لو تيرم الاخراني. شنو تكون عندي اللي هي u4 بلس i25 sur 2 fois le nombre de termes. Le nombre de termes. يعني شحال عندي من تيرم من ال u4 حتى ال u25. يعني باش كنحدد هاد لو نومبر دو تيرم شنو كندير؟ 25 موان 4 بلس 1. يعني كتاخد لانديس الاخراني وكتنقص منه لانديس الاولاني وكتزيد واحد. غادي نحسبو. بالنسبه ل u4 خصني ضروري نمشي نحسبها. فين نحسبها؟ فهاد لو تيرم جينيرال. لاحظ معايا شنو هي u4. بالنسبه ل u4 غتكون هي موان 7 بلس 3 فوا 4 اللي هي موان 7 بلس 12 سي 5. وانا لقيت u4. بالنسبه ل u25 سي موان 7 بلس 3 فوا 25. باش متفقين اللي هي موان 7 بلس 75 سي 68 ديال u25. d'où la somme égale قلنا بلي u4 اللي هي 5 plus 68 25 plus 1 c'est 26 26 moins 4 c'est 22 22 sur 2 c'est 11. دابا بقى ليا غير نحسب هادشي اللي غادي نلقى في الاخير اللي كيساوي سي 803. متفقين؟ وهذا هو لا سوم. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم بالنسبه لا بروميير بارتي دو سيت اكزرسيس. نمروا لا دوزيام بارتي. soit v de n une suite géométrique de raison q telle que q strictement négative. هذه كتهمنا بالضروره حيت ما وضعش الاستاذ غير هكاك. متفقين؟ v4 égale à 1 et v6 égale à 9. La première question, déterminer la raison q et le premier terme v0. لاحظ معايا كيفاش غادي نجاوب على هاد لا كيسيون هادي. هنا كذلك كنعرفوا باللي v de n en fonction de n في la suite géométrique ou bien le terme général d'une suite géométrique c'est vp fois q à la puissance n moins p. دائما كنكتب لكم الغولاسيون. متفقين؟ دونك v1 شنو تكون؟ قلنا بلي لو بروميير تيرم سي في 0 يعني غتكون هنايا في 0 فوا كيو على بويسونس ان. دابا كتبت هاد لا غولاسيون غادي تفيدني بزاف. علاش؟ لاحظ معايا في 4 شنو غتكون؟ في 4 سي في 0 فوا كيو على بويسونس 4. متفقين؟ لا غومبلاسيت هنا بال 4 كذلك انا نغومبلاسي بال 4 اي في 6 شنو تكون في 6 اللي هي v0 fois q à la puissance 6. v0 fois q à la puissance 6. كنا في لا سويت اريثميتيك كندير لا ديفيرونس. مي هنا شنو غادي ندير v6 sur v4 ياك. هنا كان بامكاني نقلبهم v4 sur v6 مي شنو درت انا v6 sur v4. شنو هي v6 اللي هي v0 fois q à la puissance 6. مزيان v4 v0 fois q à la puissance 4. متفقين؟ شنو غتكون؟ دونك v6 sur v4 égale بإمكاني نسامبليفي v0 غتبقى q à la puissance 6 sur q à la puissance 4 راهي q à la puissance 6 moins 4. دابا بالإمكان ديالي نغومبلاسي. عندي v6 اللي هي 9 v4 اللي هي 1 ها هما شوف q
à la puissance 6 moins 4 c'est q à la puissance 2. دونك شنو غتكون هاد الكيو هادي؟ هنا كتلاحظوا بلي عندي كيو كاري ايكال 9. متفقين؟ هي كيو كاري جبتها لهنا 9 سور 1 سي 9. مزيان. دابا لقيت الكيو كاري، بغيت انا الكيو. الا كانت كيو كاري ايكال 9 هذا كيعني بلي كيو سي بلوز او موان 3. يمكن لها تكون الكيو اللي هي موان 3 على بويسونس 2 اللي هي 9، ويمكن لها تكون هي 3 وتكون 3 على بويسونس 2 هي 9. قلت لكم خصنا نشوفوا هاد لا غومارك هادي بلي كيو اي نيجاتيف. شنو غنكتب؟ puisque Q strictement négatif, alors Q c'est moins 3. واضحة؟ ستكون واضحة وباينة. بغينا دابا لو بروميير تيرم. لو بروميير تيرم حيت طالبين منا لا غيزون حنا حددناه. لو بروميير تيرم غنختار يا اما في 4 ولا نختار في 6. غنختار في 4. قلنا في 4 c'est V0 fois Q à la puissance 4. Alors V0 c'est V4 sur Q à la puissance 4. متفقين؟ V0 خليتها لهنا و Q à la puissance 4 جبتها لهنا غتولي sur. دونك V4 شنو هي V4 سي 1 ها هي شتوها. et Q à la puissance 4 Q لقيناها اللي هي moins 3 donc moins 3 à la puissance 4 c'est 1 sur 81 وهذه هي V0. واضحة؟ La deuxième question, écrire V de n en fonction de n. وما نساوش بلي la suite est géométrique. On sait que V de n c'est V0 fois Q à la puissance 1. شي كنا شرحنا من قبل. V de n غتبقى V0 اللي هي 1 sur 81 fois Q moins 3 à la puissance 1. اللي لقينا la première et la deuxième question. La troisième question, calculer la somme de V4 jusqu'à V14. La suite, c'est une suite géométrique. عارفين بلي la somme des termes consécutifs d'une suite géométrique. شنو كندير؟ Le premier terme, شنو هو le premier terme؟ V4. متفقين؟ كنلاحظ دائما le premier terme. Facteur de 1 moins Q. La raison à la puissance le nombre de termes. Le nombre de termes علمتكم كيفاش نحسبوه. Le nombre de termes كناخدو l'indice الاخراني كنقصو منه l'indice الاولاني وكنزيد واحد. إلا شنو غتولي 14 moins 4 c'est 10 10 plus 1 c'est 11. متفقين؟ ونكتب هنايا وغادي نكتب على puissance 11. واضحة. قلنا 14 ناقص 4 10 زائد 1. ديما كتاخد هاد لانديس وكتنقص منو هاد لانديس وكتزيد 1 سور 1 موان كيو. دابا بقى ليا غير نغومبلاسي. بالنسبة ل V4 راه عطيناها لنا اللي هي 1. لما كانوش عطيناها لنا مثلا عطاونا V6 كيبدا V7 مثلا اللي ما كايناش غادي نجي نحسبها هنايا. V7 هي 1 sur 81 moins 3 à la puissance 7. متفقين؟ وندير 1 moins Q c'est moins 3 donc moins 3 à la puissance 11 sur 1 moins 3. قلنا Q اللي هي moins 3 مع هاد الموان غتولي plus 3 مع هاد الان تولي اللي هي 4. إلا نحسب هادشي كلو شحال غادي نلقى في الأخير اللي هي 44287. نتمنى ما نكونش غلطت في الحساب. نتوما عاودوا هادشي عندكم تمرين بسيط كيف قلت لكم حتى نشوفوا في تمرين اخر في لي سويت نيميريك. تهلاو في راسكم. مع السلامه.